ارسم صورة لبابا وانطيها هدية لماما. ننتظرك. أحلى هدية زيك العسكري هو فخرك. ننتظرك. بيدي أطرز نجماتك وعليها نقرالك الله يحفظك. ننتظرك. يا رب بحق اسمك يرجع سالم بنصرك غانم. ننتظرك.